مرحبا وكيف الحال؟ راجل بدون كرش ما يسوى قرش. نفسي أفهم اللي كان يفكر في هذا الموضوع لما حكى هذا المثل. مثل خاطئ 100%. ما في أي إنسان عنده كرش وزيادة في الوزن ممكن يكون ينتج بكيفية عالية وبثقة بنفسه. ومعظم الأشخاص اللي بيعملوا حميات هدفهم الأساسي التخلص من هذا الكرش، سواء كان كرش وجاهة ولا متدلي. في 6 ل7 أنواع من الكروش، والتطبيق الخاطئ للحميات وعدم معرفة في أي نوع أنت هو أحد أهم أسباب الفشل. فاليوم رح نحكي عن 5 أنواع من هذه الكروش، ونترك لكم مفاجأة في آخر الحلقة. المهم حنحكي عن الأنواع وكيفية التخلص منها، وأنت عم تحضر توقيع صحي مع سمارة، وراجعين بعد الفاصل. يعد منطقة البطن من أكثر المناطق الحيوية في جسم الإنسان، وهي أكثرها أعضاء. فعلى عكس المنطقة الصدرية اللي ما فيها غير الرئتين والقلب بالإضافة للمريء، موجود في منطقة البطن معظم أعضاء جسم الإنسان. ففيها الكبد والطحال، البنكرياس والكلتين، بالإضافة للرحم عند السيدات. أضف إلى ذلك وجود الأمعاء والمعدة. فمعظم العمليات الحيوية والتحويلية بتتم في منطقة البطن. ولأنه منطقة البطن ما فيها قفص صدري، فهي منطقة غير محمية من الاعتداءات والهجوم. في حال الواحد طعن بسكين أو افترسته أو هجم عليه كلب ضال في أحد المناطق البرية. عشان هيك من الطبيعي بمكان لما الجسم يختار مكان يكدس في الدهون، حيكدسه في المكان اللي ممكن من خلال تكديس هذه الدهون يحميه. الشغلة الثانية مكان يستطيع التمدد بسبب عدم وجود عوائق، سواء كان عندك توتر أو كان سبب وجود دهون البطن عندك حمل أو حتى مقاومة أنسولين. اليوم رح نحكي كيف تعرف نوع البطن والفروقات، والأهم من هيك كيف تخلص منها. في بداية حلقتنا اليوم أكيد اعمل شير للمحتوى، واعمل لايك واشترك بالقناة، وجيب ورقة وقلم وخلينا نكتب كل التفاصيل. معلومة على الهامش: تعد الدهون في منطقة البطن من أكثر الدهون القابلة على الانتفاخ واستقبال الدهون، وخصوصا عند الإجهاد. فتحتوي خلايا الدهون على 4 أضعاف مستقبلات الكورتيزون الموجودة في الدهون الأخرى. وبالتالي لما يكون في توتر في حياتك، فبطنك هو الملاذ الآمن للدهون اللي حتتراكم وتطبق على نفسك. أول أنواع هذه البطون أو الكروش هي الكروش اللي بتكون مليئة بالدهون، لكن بتكون دهون داخلية حشوية خلف العضلات. هاي الدهون هي الدهون الأخطر على جسم الإنسان. هي الدهون الصانعة للالتهابات، واللي بتدعم شعورك بكل ألم في جسمك خصوصا عند الإصابة. عادة هذه الدهون تتراكم مع الزمن للأشخاص اللي بيحبوا ياخذوا النشويات المعقدة الموجودة في الخبز والرز. آكلي الخبز والرز هم أكثر الأشخاص استهلاكا للسكر على وجه الأرض. هدول الأشخاص برهقوا البنكرياس وبرهقوا الجسم في استقبال كميات ضخمة من السكر، الإشي اللي بيخلي الشخص للأسف يكون مقاومة أنسولين في الكبد والعضلات، بالإضافة لنفس هذه الدهون. مقاومة الأنسولين هذه بتخلي الجسم يراكم الدهون في المناطق الأقرب للكبد، اللي عماله بنتج كميات مبالغ فيها من الدهون أسرع من عملية نقلها لأي مكان تاني يخزن. ومين أحسن ما يخزن في منطقة قريبة للكبد؟ في منطقة البطن. هدول الأشخاص بتميزهم بأنه بكون عنده تبول بالليل عادة بفي أكثر من مرة. بكون هذا الشخص دائما جوعان، مهما ياكل ما بشبع، بياكل الوجبة بعدين بسطل وبنعس، وأكيد بحب ينام. وهدول الأشخاص بشكل عام ببلش يرتفع عندهم الأنسولين لو فحصه، ومع الوقت ببلش يرتفع السكر. وإذا كنت عندك هذا البطن فروح افحص عند طبيبك، وإذا شفت التراكمي عالي فاعرف إنك أنت عندك بطن مقاومة الأنسولين الصانع للالتهابات. بكل بساطة وبديهة للتخلص من هذا البطن بدك تعمل شغلتين أساسيات. الشغلة الأولى تقلل مقاومة الأنسولين من خلال خطوتين رئيسيات. الخطوة الأولى إنك توقف استهلاك السكر الموجود في الطريقة البسيطة المعقدة، سواء كان جلوكوز أو كان نشويات، كان نحكي عن الخبز والرز، ويقاط أكيد الفواكه لأنه فيها جلوكوز. عندما توقف أنت هذه النشويات رح يبلش البطن عندك ينزل، وحتبلش تفقد الدهون الموجودة في بطنك وفي أحشائك. طبعا ممارسة الرياضة حتزيد كتلتك العضلية فبتقلل مقاومة الأنسولين،
وبالتالي بتسرع من عملية خسارة البطن. ممارستك للمشي بتساعد على عدم ترهل هذا البطن اللي رهله السنين من تناول النشويات. أما النوع الثاني من البطون والكروش هو البطن أو الكرش اللعين اللئيم. هذا الكرش بيكبر حرفيا معك في الوقت اللي انت بتكون ملتهي في حياتك وعمالك بتنشغل في بناء ذاتك. بيكبر هذا على حين غرة وبزيد في منطقة الدلايات اللف هاندلز، وعلى أهل قولة أهلنا في العراق المسدسات. هذا المنطقة الكورتيزون عندك مع الستريس بيرتفع، ولأنه هاي المنطقة بتحتوي على 4 أضعاف المستقبلات للكورتيزون في الدهون. بتبلش تزداد منطقة البطن من عند السرة ومنطقة الجوانب بالتحديد. هدول الأشخاص لارتفاع الكورتيزون في حياتهم ببلش الكورتيزون يقضي على عضلاتهم بتحويل هذه العضلات إلى سكر. السكر بيرفع الأنسولين، وبالتالي الأنسولين بيصنع هذا السكر إلى دهون. هذه الدهون تتراكم في منطقة البطن في المنطقة الداخلية الحشوية، وبتعمل التهابات وبتفرز اللايبوكاينيزز اللي بتعمل مقاومة انسولين في الكبد. فبالتالي الشخص هذا بتحول لشخص عنده مقاومة انسولين بتزيد من تسارع بناء الدهون عنده. هذا النوع من الدهون لئيمة، وحتى تحل مشاكلها أول إشي بدك تبلش تنام، ويكون نومك عادة مش بعد الساعة 11 بالليل. الشغلة الثانية تبلش تمشي بانتظام، يفضل 30 دقيقة كل يوم. الشغلة الثالثة إنك تبلش تقلل النشويات، لأنه النشويات هي جزء من الإجهاد اللي عندك، وتاكل زيادة بروتين لأنه عضلاتك عمالها بتتحول لسكر. على الأقل البروتينات اللي بتاكلها هي اللي تتحول لسكر فتحمي عضلاتك. وأهم من هذا كله يا صديقي، قلل الستريس. الدنيا مش حرزانة والعمل ما بيخلص. معلومة على الهامش: تستهلك عملية المشي من 270 إلى 350 سعرة في الساعة الواحدة، وهذه السعرات غير كافية لأنها تحرق دهون السنين. لكن عملية المشي على العموم ترفع من هرمونات وأنزيمات عندك في الجسم بتساعد على استمرارك في الحمية بسبب زيادة سعادتك. فعلى سبيل المثال التزامك بحمية الكيتو بترفع البرين درايف نتريفيك فاكتور اللي بيخلي الأعصاب تتجدد وتستمر. وكذلك تفعل الرياضة لأنها بتسرع الصيام اللي بيساعدك تدخل فيه اللي هو التزامك بحمية الكيتو. الشغلة الثانية إنه ممارستك للرياضة سواء كان مشي أو هرولة دراجة ترفع من هرمون السعادة السيروتونين، واللي بدوره بيعطيك سعادة تكافئ السعادة بل تتجاوز اللي ممكن تاخذها من السكر. والفرق إنه هاي السعادة تدوم، بينما السكر بيجي بعديها إحباط وتعب بسبب ارتفاع الأنسولين وهبوط السكر المفاجئ. أما النوع الثالث من الدهون فهي الدهون الحميدة اللي بتتراكم في المنطقة الخارجية للعضلات، بنسميها الكوتينيوس فات أو الدهون السطحية. هذه الدهون عادة بتزيد عند الإنسان في فترات الصيف لما بياكل فواكه، إذا كان بيعمل رياضة بدون توتر، فعادة بتروح هاي المنطقة بتزيد حتى تعطيه الحماية والعزل الحراري شتاء. عند السيدات بتزداد هذه الطبقة الدهنية أثناء فترة الحمل حتى تعمل عزل حراري للجنين وتحمي هذا الجنين والأم في حالة تعرض لسقوط لا سمح الله. السيدات الحوامل لما يوصلوا لنهاية فترة الحمل بكون كمية السعرات اللي هم بحاجة إلها أكثر من قدرتهم على تناول الطعام بسبب صغر حجم المعدة اللي استهلك محلها الجنين. فلما يصير عندنا الولادة تترك السيدة في وزن من الدهون بدها تتخلص منه. هذه الدهون وهذه الترهلات اللي بتكون في منطقة البطن ما بتنحل بالرجيم القاسي، لأنه الرجيم القاسي بوقف إدرار حليبك. بدك تعملي حمية قليلة النشويات بس أكيد مش كيتو، وتمارسي المشي حتى تقللي الإجهاد، بالإضافة والأهم هو أنك تعملي عملية الرضاعة الطبيعية. عملية الرضاعة الطبيعية بتساعد الرحم على العودة لوضعه الطبيعي، بينما تقليلك النشويات مع الاستمرار بالإرضاع بيزيد من سرعة الحلق وبسمح لجنينك أنه ياخذ حليبك بغزارة ووزنك ينزل باعتدال دون ما يصير في ترهلات في جلد البطن. إذا مارست السباحة أو عملية تمارين البطن في البيت زي البلانك مع المشي السريع تحرصي أنه الجلد يرجع إلى ما كان عليه قبل الولادة.
أما النوع الرابع من الكروش واللي رح نتحدث فيه قبل ما نبدأ الحديث عن النوع الخامس، وهو أعند أنواع الكروش وأكثرها لؤما وأكثرها إيذاء على نفسية صاحبها، وتصيب عادة السيدات، ويا ويل الرجل إذا أصابه النوع الخامس. خلينا نحكي عن الرابع، دهون أو كرش أبو قرش. الكرش الوجاهة المنفوخ نفخ، وعنوانه ارحم القميص أو حتى ارحم الثوب، ترى اثنينهم بتعذبوا. هذا الكرش لو شفتوني من الجنب بتحصل انه طالع لقدام ومرفوع لرفع للاعلى، فهو وجاهه مشدود شد يضرب فيه المثل، خيمه من الطراز الرفيع، بامكانك تحط جوالك عليه صدقني ما بيطيح. هذا الكرش هو كرش لاصحاب الفواكه وعصيرات الفواكه وخصوصا المشروبات الغازيه. هذا الكرش هو دلاله على تلف في الكبد. بكل بساطه وجود دهون على الكبد تتراكم مع تراكم السنين. بكل بساطة هذا الكرش بيخلي الشخص يشعر بالأعراض التالية، فكون حريص إذا عندك هذه الأعراض تفكر 90 مرة اليوم قبل ما تنام إنك تغير حميتك، غالبا المش موفقة. الكرش هذا اللي عنده بكون عنده حكة، وخصوصا بالليل في كل جسمه بسبب تراكم السموم. هدول الأشخاص بكون دائما عندهم نفخة وغازات، والغازات اللي بتخرج بتكون كريهة جدا، لأنه فعليا الطعام بيتعفن في المعدة والأمعاء بسبب سوء عصارات الكبد اللي بيكون يعاني بسبب الدهون الموجودة عليه. هدول الأشخاص بيكون عندهم دائما ارتداد مريئي، وبكون ممكن بشرته جافة، بالإضافة لتساقط في الشعر، وفي حالات متقدمة قد يجد اصفرار في العينين. هذا الكرش عادة يطلق عليه اسم كرش الوجاهة أو كرش البيرة، لأنه عادة الأشخاص اللي بيكونوا بيشربوا كحول هدول الأشخاص اللي بياخدوا هذا النوع من الكرش. لكن الموازي للكحول بس من المباحات الفواكه وسكر الفواكه وخصوصا العصيرات، فالكبد بيعاني في تفكيك الفواكه وسكرها وتحديدا الفركتوز، كما يعاني في تفكيك الكحول. وكثرة استهلاكك لهذه الفواكه هي السبب الأساسي لتكوين المياه المتراكمة خلف الكبد. سمعت صح، هذه مش دهون، هذه مياه متراكمة خلف الكبد. هدول الأشخاص لما يغيروا حميتهم ويقطعوا كل أنواع السكر الفواكه من حلويات وفواكه وعصيرات، وأكيد يقطعوا السكريات حتى يقدر يتخلص من السوائل المحتبسة في جسمه، مباشرة بلاحظ بيخلص المي الموجودة في بطنه بعملية تبول متسارعة جدا. هدول الأشخاص بيخسروا في أول أسبوعين من 7 ل 8 كيلو، وكون مبسوط لأنه المي هذه كانت كاتمة على نفسك وحرفيا عم تخنقك. أما النوع الخامس والأخير لليوم فهي دهون البطن السفلي، وهي أعند أنواع الدهون. هاي الدهون إذا استلزم الشخص بطريقة خاطئة في الحمية فقد يجلس سنوات وهو يعمل الحمية ويحسب سعرات ويعمل كيتو عشان ما ينزل منها بجوز جرام. هاي الدهون موجودة في أسفل السرة لامتدادها لمنطقة العانة، وهذه المنطقة عادة تصيب السيدات اللي بيكون عندهم مشاكل في الهرمونات، فغالبا إصابتها للسيدات، لكن هذا لا يحمي الرجال من الإصابة بهذه الدهون. يا ويل الراجل لو إجا هذا النوع من الدهون. خلينا نتكلم ليش. أولا هذا البطن السفلي بيرتبط مع منطقة الأرداف، ونتيجته ارتفاع الأستروجين في الجسم، فإذا زادت وزنك وزادت دهونك فاعلم إنه دهونك رح تصير تصنع الأستروجين كما النساء، الإشي اللي رح ينعكس سلبا على هرموناتك، فبنزل التستوستيرون عند الرجل. نتيجة إن هبوط التستوستيرون والأستروجين تجد إنه الناس اللي عندهم سمنة مفرطة بكون الرجال عندهم تثدي زي ثديين الأنثى، وبالتالي عندهم بطن غير بطنهم الأولاني، بنزل عندهم بطن سفلي وبتزداد أردافهم إلى العرض. هدول الأشخاص بيعانوا الأمرين. ليخسروا الوزن لازم يكون في مشي، بالإضافة لقطع الأجبان والألبان، وأكيد حمية قليلا من النشويات، يفضل أكيد تكون كيتو، وقد تكون كيتو كلاسيك. نفس الشيء بينطبق على السيدات. هدول الهرمونات المتلخبطة عندك وارتفاع الاستروجين وتكيس المبايض دائما بيكون عندهم بطن سفلي مع لخبطة في الدورة الشهرية، تساقط في الشعر، شعر على منطقة الوجه، بالإضافة لأرداف عريضة. غالبا السيدة لما بتعمل حمية غلط بتنحف من كل منطقة إلى البطن السفلي والأرداف، فبيزداد شعورها تعاسة بجسمها الجديد اللي زاد عدم تناسقه مع خسارة المنطقة العلوية دون السفلية. الأسوأ من هذا كله
ان تكون امورك ملخبطه في حياتك وصحتك سيئه لدرجه انك تجمع 3 أو 4 انواع من هاي دهون البطن اللي بتزيد الموضوع صعوبه، فبتصير بدك تتخلص من واحد ورا الثاني، فبتصير رحله خساره البطن هي رحله طويله وهي واجبه، لانه اذا ما خسرتها اليوم بتجي تاخذ نوع جديد في المستقبل. بنهايه حلقتنا اليوم، شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيده، اكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فزكاة العلم نشره. ما تبخل حالك بانك تنضم للقناه وتكبس على اشاره الجرس حتى تيجيك اول باول اشعارات كل ما يخطر على بالي فكره مفيده لك. واكيد ما تبخل علينا انك تعمل لايك، فاحنا بتشجيعك بستمر. واكيد بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت، هذا الجروب الرائع اللي وصل ال 110,000 شخص من كل العالم العربي حول العالم. اكيد بتقدروا تقرأوا المقالات اللي بنزلها اول باول على موقع الالكتروني www.samaraketolife.com، وبتقدروا اكيد تتابعوني على الانستغرام والسناب شات والتيك توك. نشوفكم بالحلقات الجاي وبامان الله، مع السلامه، باي.